مستحيل تيقوا باللي هاد الكيكه المعلكه ما فيهاش غرام واحد ديال الدقيق الابيض ولا السكر. كلشي وجدته في الخلاط بلمسه سحريه. المكونات غتجيكم غريبة شوية، ولكن النتيجة راه فنون. خليت الشوفان يدير خدمته وزدت عليه واحد المكون اللي غيعطيها طراوه خيالية واخا تبقى عندكم سيمانه في الثلاجة. وزدتها واحد الصوص كراميل صحية صوبتها غير بالياغورت وواحد الفاكهة كنعشقوها كاملين. بلا ما نطول عليكم، الا بغيتو تعرفوا المقادير بالضبط، اسرار النجاح ديالها، الوصفة كاملة حطيتها دابا في القناة ديال يوتيوب، الرابط راه في ال bio او في اول تعليق، دخلوا شوفوها دابا. وبالصحه والراحة، وما تنساوش تقولوا لي في التعليقات الا جربتوها وكيف جاتكم. تهلاو في راسكم بزاف، صحتكم اولا واللذه ما كتغيبش.